عليكم متابعيني العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو، شحال هادي ما حطيت الفيديو، غير مع الصهد. كتعرفوا مراكش سخونة بزاف والحراره، ولكن مع سميتو العكز جاني العكز وصافي، هادشي اللي كاين. المهم ان شاء الله نشارك معكم واحد الفيديو، يعني الشغل ديال الدار وهذا. المهم داكشي اللي كاين غنشاركو معكم. بعدا نحط واحد الفيديو مع كنت مشيت لكازا ورجعت لهنايا عاود. كان هذيك الرجعة اللي رجعنا كانت الحرارة مزيان، يعني كانت الصهد، وكانوا بناتي ووليداتهم وكانوا نسابي هنايا. صافي ما كانش عندي الكانة باش غادي نصور لكم شي فيديو. ايوا دابا كلهم رجعوا، كل واحد رجع المحل ديالو، الله يعاون كل واحد. دابا راه القراية قريبه. المهم ان شاء الله انا مازال ما غادياش، باقا جالسة واحد السيمانة ولا هكا عاد نمشي ان شاء الله، غير انا والحاج والوليدات احمد وادم صافي. وغادي عائشة مشات مع اختها لاكادير، المهم شي مشى لاكادير شي هبط لكازا. ايوا صافي هادشي اللي كاين. بنتي الهام كاينه في دارها. ايوا هادشي اللي كاين. المهم هي كنتشوفوا، باقيين كنتشوفوا، حتى هي كاينه هنا في مراكش. صافي غادي ان شاء الله نشارك معكم داكشي اللي غادي ندير وهكايا. نتمنى تتفاعلوا مع الفيديوهات اللي حطيت سابقا. مع الاسف ما تفاعلتوش معاهم، ولكن ماشي مشكل. الانسان كل واحد كيجرب من راسو، كل واحد فين داتو الوقت، شي مسافر، شي خارج، شي عنده الضياف، شي. ايوا الحمد لله صله الرحم راه زوينة. نتمنى ما نطولش عليكم، دوزو معايا. باغية نجمع الدار وباغيه ندير الغدا. ايوا هادشي كيكون يوميا. المهم غير حنا بغينا نشاركو مع المتتبعات ديالي العزاز، كنشكركم بزاف. المتابعين ديالي العزاز، كنعسو غير في الصالون. ادم كينعس هنا كنفرش ليه في الارض، واحمد كينعس معايا. انا كنتجبد غير هنا فوق السداري، كنتقابل مع الشرجم باش ربنا يجي شوية الغربي، ولكن الحمد لله اليوم شوية والبارح شوية. بعدا ادم كيصلي، راه نهار توضا كيصلي. صافي هنايا فريكو غادي نطفيه ان شاء الله. طفيتو، المهم رانا حيدت ليه ال prise حتى يذوب الثلج ونمسحو. هنايا فين هانتوما كتشوفوا حنا الناموسيه جامعينها مع الصهد، كتكون سخونة جامعينها، كنعسو غير في الارض. ايوا هادشي اللي كاين. الكوزينة عندي مشقلبه، بغيت نخملها ونقاد الثلاجة لهاد الجهة نردها هنايا ونرد هذاك البلاكار. المهم نعاود نشقلب هادشي ضروري. هانتوما المتابعين ديالي، هنا رانا عجنت العجينة وخليتها ارتاحت. دابا غنرجع نقرصها. انا كنعجنو غير بالدقيق الكامل، كنخلط معاه شوية ال force ولا بدا الخميره والملحه صافي، وكنعجنها مزيان في العجانه. ايوا هنا غادي نقرص ان شاء الله وانتم معايا. نعلي شوية. هنا كنقرص الخبز، كنديرهم غير صغيورات هكايا صافي، وكن ندير صافي هنايا. ايوا شي المكان حنا عزلنا الخبز ديال الدار، ما تنشريوش خبز بزاف، قليل تنشريوه في الفطور كالكوميل صافي. من بعد ما قرصت العجينة مشيت نجمع الفراش. كتعرفوا دابا الصيف كيكون الفراش قليل، غير ليزور وشي حاجة خفيفة صافي. غادي نجمعها ونضربها بواحد النفيضه لهاد السدادر ونجبدهم نقادهم صافي هنايا. وغادي ان شاء الله ندوز التشطيبه على الدار كاملة، يعني راه سيقتها غير البارح في العشية دوزت عليها، ولكن لا بدا من تلقاي تفرتي تلقاي شي حاجة. واخا كناكلو في البيت الاخر، ولكن في الليل مع التلفازه كنتعشاو هنايا صافي. غادي نجمع نقاد كلشي هنايا. ايوا مع الحال سخون هاد الايامات، ولكن الحمد لله الجو تاع مراكش زوين كيوافق. يعني كانوا ركيباتي كيضروني، دابا والله الا الحمد لله مبقيتش كنحس برجليا كاع كيضروني. مع هاد الجو تاع مراكش زوين راه صحي. صافي، هنا غندوز واحد الشطيبه. رانا فطرنا وجمعتو، ملي فطرت جمعتو كلشي ورجع ادم احمد هنايا. ادم راه فاق، دوش وتصلى وفطر، وهذا نعاس ما تيبغيش ينوض. واش نتوما كاع وليداتكم في هاد العطلة كيصبحوا ناعسين؟ هو مبقاش ينوض، تحول من الصاله جا لهنايا. ايوا العطلة راه قريبه تسالي، غيولفوا النعاس، ومني تجي القراية صافي ديك الساعه. نتوما دابا نغسل الماعن ان شاء الله بحول الله. نغسل الماعن، خديت هذا ديال التفاح، ها هو زوين. هانتوما البنات، هذا راه زوين. هذا كتاخذوا تقريبا معلقه كبيرة او لا جوج على حسب الماعن اللي عندكم تاع الزيكس، وكتزيدي معاه درهم ديال الصابون بلدي اولا صابون الحجرة تحكيه وتخوي عليه الماء طايب تيذوب، وتزيدي عليهم هاد المعجون. هذا راه كيخرج الماعن غزالين. انا غادي نيت نحكم ونوريكم كيفاش غادي يخرجوا ان شاء الله. غنشاركوا معكم، نحكم هادشي المعينات ملي نمشي باش نخليهم محكوكين ديال الزيكس. ما عنديش حاجة قليله، ملي غادي نحكم غنشاركوا معكم. عرفتي تيخرج الماعن الزيكس هذا ديال التفاح. صافي، هنايا غادي نغسل الماعن ديال الفطور وديال العشاء. درنا البارح غير اللبن، كان عندي هذا طعام ناشف، بقى عندي من نهار الجمعه، خليته في السفيره، هو باش درنا صيفوك في الليل مع الحاسكون. كنا مغدين مزيان كاسكروط. صافي، جبت معايا اللبن، عندهم اللبن زوين هنا في مراكش. والله الا اللبن كتجيبيه باقا طالعه فيه الزبده، والله باقا طالعه فيه الزبدة بلديه. واحد الله، عندهم اللبن غزال ورخيص، ماشي زعما غالي ولا، والله العظيم 6 دراهم كتجيبي الليطر، تجيبي 2 لتر شربي تشبعي. ايوا واش غدير، زوين زوين مراكش. الصراحة النفسية ديالي انا كترتاح فيه، كنولفو، واخا كنتوحش داري تما في اكادير، يعني كنولف هنايا زوين، مرتاحه، ما كاين لا دروج لا طلع هبط لا والو، الدار سفليه، الصداع ما كاينش، ال calme. يعني راه كلشي عندهم الوليدات، راه من ورانا قدامنا. دابا نشارك معكم ان شاء الله في الليل، ندير لكم واحد الفيديو على قدام الدار ومورا الدار. المهم هنايا كله كيفاش داير، الشجر تاع هذا تاع الزيتون تبارك الله، يعني الغرس داكشي زوين وال calme calme calme، داكشي باش كيعجبني انا هنايا. صافي، هنا غادي نغسل المواعن ونرجع معكم ان شاء الله. المهم المواعن ها نتوما، كاين ديال الفطور وديال العشاء، جلست عليهم رقدتهم في الماء وخليتهم. راه كنحيد انا ديال العشاء، ما تنخليهمش يباتوا. ايوا نتوما معايا. صافي، كنشللها، ندير شوية كبيرة ديال هنا، كنجمع فيها كلشي المواعن، ما نطولش عليكم الفيديو. البنات، طيبت الغدا، درت هنايا الدجاج والسلاوي البطاطا الغدا. المهم هنا راه هذا بالكو مخرجين هكايا على برا، مخرجه البوطه وكلشي برا على حسب الصح. الكوزينة ها هي، الدخلة ديال الكوزينة ها هي. ها نتوما رانا حولت الثلاجة لهاد الجهه، بلاكار بقى ليا مازال اتساع، غنضربها بواحد السيقه للدار. صافي، ان شاء الله عاد نتغداو. ايوا كي قلت لكم، هنا راه la cour ها هوايا. المهم بالكم، المهم درنا ليه غير الزنك. صافي، خرجت ليه البوطه وكلشي هنايا، بقيت نسيق، كيخرج الماء على برا. ايوا هانتوما البنات، الخبز ديالنا طاب، ها هوايا ديال القميحه، قمح كامل بالنخاله ديالو، كيكون صحي. ها هوايا صافي، ثلاثة الخبيزات. هز هذيك الخبيزه احمد، ها هي. صافي، هذه مشات تحرق لي من تحت ولكن طايبه، ماشي مشكل. يعني دوزت الشطيبه كاملة على الدار. نتوما كنخلي باب الدار محلول. كاين هذا ديال العود، ها هو ديال العود، وكاين هذا ديال الحديد. صافي، هنايا باب الدار، الجريده، كاينه شجرة ديال الحامض. ايوا صافي، تنخليو حتى هذا ديال باب العمارة محلول على حسب باش يدخلنا شوية الهواء. صافي، هنايا رانا مخليه الدار محلولة، تندوز واحد الجفيفه. صافي، وعاد نرد الباب شويه. ايوا هانتوما الصلاة على الدخله. ان شاء الله بحول الله من هنا لقدام غنبدل هاد الطلامط حيت طلعوا ليا في راسي، ولكن الحمد لله قاضي الغرض. صافي، ان شاء الله بحول الله نبدلو، نديرو شي شكيل اخر. ايوا كي قلت لكم، العود راه ما كاينش، كاينين بنيين، ندير ليهم الجليج. صافي، ماشي حنا اللي درنا، عند السيد اللي خدينا عنده الشقة هي هما اللي كانوا دايرينه. ايوا هنا التلفازه، طبله، هذيك الزربيه جمعتها مع الصهد جمعتها، ولكن ما. ملقيتش فين نوقفها. ان شاء الله نوقفها يمكن ورا الباب هنايا. ايوا صافي، هادشي اللي كاين. ادم، ادم خرج. كاين واحد صاحبو كيجي من طنطان، كيجي عند جداه هنايا، كيتعارفوا معاهم وتيلعبوا معاه بعض المرات، حيت هنا خاوي، ما كاينش يعني الثقيل. نعسي براحتك، تنوضي براحتك، النفسية ديالك كتكون مرتاحه، يعني زوينة بزاف. هانتوما صافي. ايوا ادم ها هو ليها مع الشعه ديال الشمس ما تتبانش. نخرج نوريكم الشجيره ديال الحامض، باقي ما طابش بالحق. يمشي تيدخل من الشمس. هانتوما هي الشجيره ديال الحامض، والد الحامض شي ها هو، ولكن مازال ما طابش. كاينه هادي وكاينه هادي، ها هي. شتي؟ ها هي صافي. كاين العساس كيسقيها في الليل. ها انتم تبارك الله الحامض، ها هي وحده قد شناهي بانت لكم. ها هما اخرين، كنبغي شي حامضه كنخرج ناخذها. ايوا هادشي اللي كاين. هاد الدخلة ديال الدار، الدخلة ديال العماره، هانتوما هانتوما هنايا فوق السطح. السطح بعيد عليا الصراحه، السطح بعيد، كتبقاي طلعي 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 تدوخي. نتوما البنات غسلت هنا العنب، نخليوه في الماء واحد نص ساعة هكاك تقريبا، عاد نحيدوه من الماء. بنات ساليت السياق والجفاف، دابا غندير هاد المعطر زوين، ها هو ديال البخور غزال زوين. صافي غندير رش بيه، كيعجبني نديرو من ساليت السياق. هانتوما البنات غزال، كيخلي واحد الريحة زوينة زوينة بزاف. صافي وغادي ندوزو باش نحطو الغدا ان شاء الله. حطيت الغدا ديالنا بالسلاوي والبطاطا، وهذا الدجاج كروازي. هنا عندي الخبز، هانتوما الخبز كيفاش داير زوين، الخبز والعنب. ايوا نتغداو ان شاء الله وارتاحوا بحول الله. نتمنى هذا الفيديو يعجبكم، مع واحد اللايك واشتركوا مع اصحابكم وحبابكم، وشكرا لكم على المتابعة.